عندهم بالفلوكه ديالكم ولا ال bateau ديالكم ولا الميناء ديالكم، هبطوا عندهم، سمعوا لنا راكم دخلتوا غلط، هذا راه حدود تاع الجزائر، ماشي تيري فيه في القرطاس وقتلوه خليه في وسط البحر. وشنو كتقولوا؟ OK، كتقولوا للمغرب نتوما جبتوا لنا الكفار عند الحدود، نتوما جبتوا لنا اليهود عند الحدود. نتوما اولا اكبر يهود، اكبر يهود، حنا كنتو تقتلوا بدم بارد خوتكم المدنيين، اكبر يهود. اللهم يحلاو اسرائيل ندخلوه لكم عند الحدود وتحلاوش نتوما يا العسكر تاع الجزائر، انكم تقتلوا لنا ولادنا. هذه ماشي اولا أو ماشي اول مرة تقتلوا ولادنا، هذه ثاني مرة، حيت قتلتوا في 2014، قتلتوا واحد عند الحدود. وكتقولوا على راسكم حنا مسلمين ما بغيناش اليهود. فين الاسلام اللي عندكم؟ نقطة تاع الاسلام ما عندكم. بعداك ما تهضروش بصفتكم مسلمين. وريني من هو مسلم. اسبانيا كيحرقوا عندها ولادنا وكيهبطوا يعطيو لهم الماء، وماشي مسلمين، ماشي مسلمين، ما كيقولوش لا اله الا الله. وانتم كتقولوا لا اله الا الله وتشيلوا بدم بارد في المغاربة، مدنيين، ماشي تاع عسكري، مدني لابس كسوان تاع jet ski وكيعوم. والله الا الحشومه عليكم، الله ياخذ فيكم الحق، وهذاك اللي تيرا الله ياخذ فيه الحق ان شاء الله يا ربي، كما تودين تودان كما درتو. وانت يا اللي راك لتحت تقول لي من هو جندي مغربي قتل جزائري. حنا كنشوفوا الفيديوهات، انا بحكم انني في المنطقة الشرقية كنشوف مغاربة جزائريين كينقزوا عندنا في الحدود، والعسكر ديالنا كيردوهم بالابتسامه كيضحكوا. حاشا باش تشبهوا العسكر تاع المغرب، حاشا والله الا سيادكم العسكر تاع المغرب. الا كنتوا تسمعوني من هنايا الجنود الجزائريين، العسكر تاع المغرب سيادكم. اسمح لي اخوك. ماشي الجنود، اختي، شوفي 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 باش نعطيك، والله ما هو الجنود، والله صدقيني اختي غير les ordres تاع النظام. شتي الجنود او les ordres تاع النظام، شتي النظام هذاك هو اللي يقول لهم تيريو، صدقيني اختي، او النظام هو مخدوم كيما السياحية ما يتيريش. ها راني انا كنت في بلاصتهم، انا نغلط ندخل هذيك البلاصة كان نسوق jet ski ونغلط نتيري في المراة. يا اختي شوفي ديها من عندي، راهم قاريين كيماك، راهو قاري هذاك العسكري هذاك قاري par exemple، راهو قاري كيماك. والله انا قلت لاختي شوفي، انا قلت لك ولادو انت واش يجيك من واحد يقتل 250 الف؟ يقتلوا 250 الف. اخويا انا نقولها لك اخويا، عقلت نهار اللي بن بلا ولا شكون جرى على المغاربة قال لهم في العيد الكبير normalement تما ما تيقوش النظام الجزائري تما في هذيك اللقطة. المغاربة يا اختي راهو نتوما، انا اخي اختي شتي اللوم انا نردو عليكم نتوما المغاربة. هو بصح نقول لك علاش الواش، والله اللوم عليكم. على واش قاعد نقول لكم انا؟ شوفي اختي، شوفي انا والله جزائري اختي.